نشرة إنذارية من المستوى البرتقالي صادرة من المديرية العامة للأرصاد الجوية، وفيها ثلوج كثيفة ورياح قوية. في ثلوج كثيفة من 30 إلى 70 سنتيمتر في ورزازات الحوز أزيلال ميدلت تنغير. رياح قوية من 75 إلى 95 كيلو متر في الساعة في طنجة أصيلة فحص أنجرة المضيق الفنيدق تطوان فاس صفرو إفران جرسيف بني ملال الحوز طارودانت أزيلال ميدلت سيدي إفني أشتوكا إيدباها تزنيت. تابعونا لمعرفة كل جديد وشكرا.